هني راح اسوي ان شاء الله تمريتي المعتادة كل سنة اللي امي معلمتني عليها. اول شيء بالتمرية مالتي لازم احمر شوية من الطحين العادي لين يتحمر وتطلع ريحته. عندي الطحين هني، مجرد انه اخلي لونه بني وتطلع ريحته، تصير ريحته وايد خنينة، وايد حلوة ريحته. شوفوا شلون بدأ لونه يتغير وبدأت ريحته تطلع. نجيب الزبدة، نحط فوقها انتيا التمر، نحط الطحينة شوية، شوية حليب، هيل، والهيل ضروري يكون fresh جديد عشان طعمه يصير حلو، وشوية طحين موس اللي حمسته توه، وكلهم بالشوكة نهرسهم كذي. وبس، بكذي خلصت، واحطها بالصحن مالي اللي بقدم فيه التمرية. عندي اوردرات.